احنا في Papa John's Lac Miami. هذا اخر resto حل في تونس في ديسمبر 2017. احنا اليوم موجودين في اهم événement، Pizza Games، حدث باش يتوج احسن pizzaiolo عالميا في اطار مسابقة كبيرة باش تصير النهائيات نتاعها في امريكا ماي 2018. واليوم باش نعرفوا الفريق اللي باش يترشح للمسابقه هذه. Pizza Games is part of our culture. So we are doing the Pizza Games here in Tunisia. Every year, the three best teams internationally proceed to the finals in the US, where the winner gets $20,000 to make a quality pizza. Like I said, we always focus on quality and we always want to give you the best possible product. Who are you? Papa John's. أربعة فرق من Papa John's، فريق عين زغوان، فريق Lac Miami، فريق مقرين، وفريق سيدي خليفة. امتحان صعيب بحكم أنه المقاييس لهنا عالية برشا، أي غلطة نجم تطيح ال score بتاع الفريق، خاصة وأن المسابقة هذه تشرف عليها لجنة تحكيم صارمة برشا. منافسة قوية، حماس، تشنج، كل pizzaiolo حلمه انه يوصل لامريكا وعلاش لا ما يربحش المرتبة الاولى و20,000 دولار ونجم يعمل دوره في العالم اجمع في اطار ورشات تشرف عليهم بيتزا Papa John's. Papa John's واحدة من أكبر les chaînes restos spécialisées في البيتزا في العالم. نحكيو على أكثر من 5000 مطعم في 45 دولة. Papa John's, c'est 5000 restaurants dans le monde. C'est une présence dans 48 pays. C'est une notoriété internationale معروفة. والحمد لله اليوم حلينا وفرحانين بال résultat اللي موجود وبال qualité اللي قاعدين نقدموا فيها للعباد في تونس. احنا on a fait le tour وتمعنا في ال choix ولقينا اللي اخترنا Papa John's vu sa notoriété، vu la qualité اللي معروف بها. Slogan better ingredients، better pizza، احسن مكونات تعطينا احسن بيتزا. قوة البيتزا لهنا تجيب بفضل نوعية المنتوج المستعمل والمواد الاولية الخاضعه للمركز لمراقبه الجودة. الخدمة تبدا بالاساس من العجينة. المميز في بيتزا Papa John's اللي الخميره لازمها تكون طبيعية. العجينة تخمر في فضاء مهيأ مده 3 ايام، ولهنا سر البنه متاع ال pâte. بيتزا Papa John's في كل فروعها في تونس، نفس المذاق، نفس الطعم، نفس البنة، نفس الروح كما في العالم الكل. صوص البيتزا طبيعية 100%، والبيتزا متاعنا تستعمل ستة أنواع من أجود أنواع les fromages في العالم. أول مرة حلت Papa John's في تونس كان في 2016 في عين زغوان طريق المرسى، وبعد تزايد الطلب حلت في مقرين وسيدي خليفة، ومؤخرا نلقاها موجودة في Lac Miami. المنيو نتاعنا متكون من اكثر من 24 بيتزا، des pâtes، des salades، des desserts، des boissons. اي واحد يجي عندنا مش يحس ب une expérience اللي هي différente نتاع un concept qui est très très familial. Les restaurants يحلوا من 11 متاع الصباح حتى لنص الليل، يشرف عليهم فريق محترف في التعامل مع الضيوف بديكور مزيان انيق يستجيب لفلسفه Papa John's في العالم. الجديد، Papa John's باش تكبر 2018، فرع في المنار باش يحل قريبا وفرع اخر في حدائق المنزه. Bon appetit, baby. Looks like you've been starving. You got those. Papa John's خاطرها احسن بيتزا في ال marché، من les meilleurs معناتها concept في تونس، و c'est une expérience جديدة على الاخر، à part جديده، معناتها البيتزا نتاعهم بنينه. I'm afraid. Papa John's, à votre service. من الخدمات اللي تقدمها Papa John's هي livraison à domicile. اي واحد ينجم يكماندي البيتزا نتاعو توصل للدار في اقل وقت ممكن. Papa John's تحط على ذمه محبي البيتزا système متطور تخليهم يتبعوا البيتزا نتاعهم في مراحلها الكل قبل ما توصلهم. هذا الكل باش تبقى بيتزا Papa John's رائدة في مجال البيتزا في العالم. All that you want, boy. All that you can have, boy. Got me spread like a buffet. Bon, bon. appétit, baby. Appetite for seduction. Fresh out of the oven. Melt in your mouth, kind of loving. Bon, bon appetit, baby.